يكون ازولاي ولا يكون فؤاد علي الهمه ولا يكون شي قندوح اخر. نهار اللي بغاو يصوتوا عاد يجيو يعطيو الفلوس للدراوش، والدراوش معانين. هذا 2000 صوت عليا، تا 4000 صوت عليا، تا خذ خمسة ديال الطحين صوت عليا، ما لقانيش شي. شي غادي مزيان، المغرب غادي هكا، بلادنا غادي هكا، ولكن الحاقدين على البلاد راهم كيحاولوا يسوسونا من الداخل. الاخوان، واحد السلام عليكم في حلقة جديده، وكما العادة كاين غير الجديد. الحلقة ديال اليوم على السياسه، السياسة وما ادراك ما السياسه، والتعريف ديال السياسة في الاعراب وهو تحرميات والقوالب وتبيع القرد والضحك على من شراه. وهذا هو اللي كيديروه السياسيين هاد الايام في الحملات الانتخابية باش يصيدوا الاصوات. اما ملي كتقرب الانتخابات فما كيبقى لا كرافات لا قميجه لا costume، صافي كلشي كيتساوى وكيولي المرشح كيعنق مول النعناع والقباص ومول البصله. المهم هو الصوت ديالك اخي المواطن. اما بن كيران فتحول من قائد سياسي الحزب العدالة والتنمية الاسلامي الى مايسترو الدقة المراكشيه وبالقرقابات. اما السي اوزين فمشى لمدينة خريبكه ونوضها مع عبيدات الرمى. اما نزار البركة فباغي يجمع حب وتبن، وقال لك باغيين المقاعد ديال 26 والمقاعد ديال 27. حنا في الحزب تنعتبروا بانه اللي بغينا وهو نجمعوا مقاعد، اي المقعد 2026 والمقاعد 2027. وملي كيسخن الطرح كله وباش كيضرب، شي كيضرب بالحجر وشي كيضرب بالكاري. نبيل بن عبد الله بغى يركب على الموجه ديال المعتقلين ديال الراي، وقال لك ما كاينش شي معتقل ديال الراي خاصو يبقى مشدود في الحبس، وحنا ديما كنا مع الحرية. نحن نطالب قبل ما تكون هذه الانتخابات بافراغ السجون من اي واحد اللي تشد لانه ظاهر ولا لانه عبر على شي حاجة في فيسبوك ولا ما عرفتش داكشي. كنقولوها راه بلا هذا الشيء راه الانتخابات ما يمكن لاش تدوز في جو سليم. انا كنقولها لك هذا راه نفس، ولذلك كنقولوا بلا ما نمشي حتى للبرلمان كنقولوا حنا خاص يكون هذا العفو العام، خاصو يكون. اما هذا فكيبقى اهم انتقال في الموسم الخريف، ماشي الموسم الكروي، لا الموسم السياسي. فوزي القجع اسمح في وزارة الرياضة واسمح في الميزانية وانضم لحزب التراكتور. الرئيسة الله يسلمك. ديك العميق، عرفتي العميق علاش تبقى؟ وفهم تسطى. انا هادشي اللي دار فوزي القجع ما بغاش يدخل ليا الراس. ما كاينش شي واحد كيخلي الخبزة في قبو وكيمشي يقلب الخبزة في السطل، وما خفيه كان اعظم. انا كيبان ليا من هنا نقولوا للسي فوزي القجع مبروك رئاسة الحكومة ديال 2026. وبيني وبينكم السي فوزي القجع لجا الحزب الاصالة والمعاصرة، زعما يكون باغي يعطيهم الخطة بحال هادي. فوزي القجع الا ولا رئيس حكومة، هذه هي اللائحة ديال الوزراء ديالو. وزير العدل نصير مزراوي، ما كاينش شي واحد غنثيقوا فيه من غير الحاج. وزير الداخلية ياسين بونو، عارف شنو كاين داخل، كابر مع الشعب وكيحس بالشعب. وزير الخارجية اشرف حكيمي، عنده علاقات مع اوروبا، مبابي، فينيسيوس، هالاند، كيعرف كاع الجنسيات. وزير الثقافة عز الدين اوناحي، كيتصنت الراب وعنده حس فكاهي كيضحكهم، واللعب ديالو فيه فن والابداع. وزير السياحة نايف اكرد، beau gosse وداير اشهار الفرماج، غيجيب لنا السائحات. وزير التعليم ابراهيم دياز، كيعلمنا نخسروا الهضرة بجميع اللغات. وزير الشغل سفيان امرابط، كيخدمنا فاش كنكونوا كنتفرجوا فيه، حلاقمنا كيخرجوا ولكن مقاتل. وزير الفلاحة نايل العناوي، حيت كيحرث معاك ال terrain وياكل معاك ال gazon. وزير الصناعة التقليدية سفيان رحيمي، كتشم فيه ريحه مغربيت. المعارضة فتاح برزوق، حيت الحمد لله ما كاينش في الحكومة. كلشي غادي مزيان، المغرب غادي هكا، بلادنا غادي هكا، ولكن الحاقدين على البلاد راهم كيحاولوا يسوسونا من الداخل. وسي سيمو انت فين غادي الفوق فين؟ انا راه كيبان ليا غاديين وكنفونديو. واش عباد الله التجمع ديال الحزب ديال الانتخابات كيجمع عباد الله من الزنقة ومن دواور، والناس جاية التجمع ديال الحزب في الانتخابات المغربية وما عرفاش علاش جاية وما عرفاش حتى شكون هو الرئيس ديال الحزب. كيجيبونا وصافي، ها كندوزو على حساب شي وجاه وصافي، كنحترموا شي وجاه، وما كاين لا حزاب لا حتى شي حاجة. اذا انت غير راضي على الوضعية؟ ما كاين حتى وضعية خويا، ما كاين لنا حتى شي حاجة. ها كيمشيو يجيبوا هاد الشيء راه كنمشيو من العروبية، جايبينهم من العروبية وصافي. جي واحد السيد كنحترموه وصافي، الله يعمر هذا. اذا اليوم انت كتقول لنا انه كيتم استغلال الناس ديال البادية. هادشي اللي كاين. وحنا من اليوم جينا من الصباح حنا على الحلووات حتى الغدا ما غاديين كون في ديورنا نشبعوا هاد اللاعب. اما هاد الصحفي فسول هاد العيالات على جايين لهاد النشاط ديال هاد الحزب، قالوا ليه جايين على ود بشرى، حنا كنعرفوا غير بشرى والدجاج بالدغميره، وفي الاخر ناخذوا 200 درهم. والله يجعل كل شيء مبارك مسعود. علاش تاوينا يا بشرى اللي بغينا؟ علاش جيتوا اليوم هنايا؟ جينا على بشرى. شكون بشرى؟ بشرى جارتكم؟ لا. شكون جيكم؟ تنعرفوها. وعارفين الحزب ديال اليوم؟ عارفينه. شكون؟ هو حزب ديال اللي هو هنا ديالنا، كلشي ديالكم. كلشي ديالنا. انتم ما عارفينش الموضوع ديال اليوم اللي جايين ليه؟ لا ما عرفناش. جيتوا النشاط. عارفينه على بشرى. المهم بشرى. بشرى الحمد لله. قولي لي الحاجة، النشاط اليوم. جينا على بشرى. جينا على بشرى صافي. بغينا بشرى. كلشي على حساب جينا على ودها، وبغينا تزيد قدام، وبغينا يعلي درجتها وينصرها وتنجح كل عام. تنطلبوا الله. واش بشرى ولا الحزب؟ بشرى. الا مشات بشرى شي حزب اخر تشوف مع بشرى. بشرى بحزبها بكل شيء، لا فين ما مشات حنا تابعينها. اما الشباب الضائع فبانت ليه الجوقه وجا يتعشى. سمعوا النشاط ديال الحزب يسحبوه النشاط ديال الشيخات. شنو سبب التواجد ديالكم اليوم؟ اليوم انا جينا نصوتوا. قالوا لي كنت مريح في الدار. الحرب السياسية ناضت بين الاحزاب، ولكن السي عز اخنوش مازال واثق من نفسه ومازال كيقول لك بان الناس ثايقين فيه. واخا السي اخنوش حيد من رئاسة الحزب، ولكن اللي جا بلاصتو كيبان ليا وعر منه وعارف من اين تؤكل الكتف. جمع عباد الله في الخزانة وكيقول لهم ماشي مشكلة الطريق، المشكلة وهو الصحة والتعليم، اما الشانطي تل من بعد. المستوى الوطني اللي مرة اخرى ماشي تنقول لك الطريق والزفت ماشي مهم، مهم بزاف، مهم. ما خصناش يكون عندنا الطريق طرفان عامرين بالاطفال، صحيح متفق، ولكن اهم من هذا الشيء كامل هو يكون التعليم ديال الدراري ديالنا، ديال الوليدات ديالنا في مستوى، ماشي يكونوا هي تيطلعوا الاقسام وهما ما تيتعلموا حتى شي حاجة اللي تصلح ليهم ولبلادهم. ثانيا عيب وعار علينا ان المراة ما تلقاش السبيطار فين تولد. مزيان، هادو هما جوج المواضيع الكبار للخير. وسي اخنوش كيقول لك بانه كيدور في الشارع والناس كيقولوا ليه برافو، سير على هذا العمل، واصل، نحن معك. شكون هما؟ الله اعلم، ياك ما الاشباح السي اخنوش. كنتجول وكنتلاقى مع الناس وكنخرج كنشوف الناس. سمحوا لي، الناس بغاوكم ونقولها لكم، الاغلبية ديالهم اللي كيوقفوني يتكلموا معايا كيقولوا لي حنا ما بغيناش الناس ديال الهضرة، حنا بغينا الناس ديال العمل، بغينا الناس ديال المعقول، وكنعرفوك السي عزيز. الله يا ودي، عارفين السي اخنوش، لكن شي واحد ما كيعرفش اللي باغي يعاود ليه التربية. المغاربة اللي ناقصه التربية خصنا نعاودوا ليه التربية ديالو، ما يمكنش. والسي اخنوش راه كلشي كيتنسى الا كلام العار. المغاربة كاملين عاقلين فاش قلتي لينا نعاود لكم التربية، ودابا جا الوقت باش حنا غادي نربيوك. اما الحاجة اللي حياتها كاملة وهي كتصوت وكتحلم بغد اجمل، ولكن النتيجة ديما كانت صفر، وحطت لهم كل شيء في السطل واللي جا يطل. ما كيبانوش هذوك، كيبانوا عن نهار الصوت، كيبانوا نهار الصوت عاد كيجيو يبغى يصوتوا، كيتحجز الصوت كيبيعوا شغلهم وكيديروا اللي بغاو، ما كيبانوش. نهار اللي بغاو يصوتوا عاد يجيو يعطيو الفلوس للدراوش، والدراوش معانن. هذا 2000 صوت عليا، تا 4000 صوت عليا، تاخذ خنشه ديال الطحين صوت عليا. ما لقالكش شي. الدراوش كيشريوهم بالفلوس وبشكايرهم، كيمشيو يصوتوا عليه. هو مجرم وكيصوتوا عليه، هو مجرم وكيصوتوا عليه. نهار اللي كيصوت وكيدير الصوت ها هو باع لنا البلاد. حسن جدا، ما عندي ما يتسالك. اما السي عبد الاله بن كيران فباقي كيحلم باش يكون رئيس الحكومة ديال 2026، ومن بعد ما كان كيوعد المغاربة باش يحيد لهم الساعة قولبو اخنوش وحيدها قبل ما تبدا الانتخابات. اما دابا فما بقى ليه الا يبين المساوئ ديال حكومة اخنوش للمغاربة ويفضحوا، على الله وعسى يعطيوه المغاربة حتى هو فرصة اخرى. اش هاد الحكومة؟ رئيس الحكومة ديالها بغى يدير لنا 260 مليار زايدة على الفلوس اللي دا في l'essence والمازوت والفيول. وزير التعليم في عام ضاعف الارباح ديالو 10 المرات، من 5 المليار ل 50 مليار ديال السنتيم في الادوية. اما بالنسبة للمؤشر فكيقول لكم بن كيران الا صوتوا عليه ونجح صافي غيحيد لكم المؤشر وغتوليو تاكلوا الهندية على خواطركم وتشريو بيكالا وديروا التعبئه وما غاديش يطلع لكم المؤشر. مبارك سعود. المؤشر ان شاء الله الرحمن الرحيم الا وليت رئيس الحكومة غنحيدو. واخا الساعة الاضافية حيدها الحزب ديال عزيز اخنوش، كيقول لك بن كيران بانه هو السبب حتى الحيدات. بالمناسبة هذيك الساعة راه بسبب انا تحيدات لك. والسي بن كيران كيقول للمغاربة الا بغيتوا تطيح الشتا وتعم الخيرات خاصكم تصوتوا على الحزب ديال العدالة والتنمية. اختي شكي من الثمن ديال اللوبيا وديال العدس وداك الشيء. انا نقول لك الاخ الكريم، الا صوتي على عبد الاله بن كيران او لا على العدالة والتنمية ان شاء الله الرحمن الرحيم ربي غينزل الرحمة ديالو ان شاء الله. وفي اتهام خطير عبد الاله بن كيران كيقول لك اللي ما كيصوتش واللي كيقول لعباد الله ما تصوتوش فهذا عميل وخائن للوطن. لا اللي ما تيمشيش يصوت، لا اللي تيصوت بالفلوس، لا اللي جالس يدعو الى عدم التصويت، هذا كنقول له انت عميل ديال اعداء الوطن، شكون ما بغيتي تكون. اما اخنوش فبحال شي واحد عنده كروسه ديال الخضرة باع وشرى وخرج رباح وراس المال وبقى ليه غير ال déchets، وكيقول لكم الا بغات تريب غير تريب. دوك ربعة المزاليط ما كاينش عندنا مازوت رخيص ولا سمير ما غاديش تخدم، غير كونوا هانيين. حنا عندنا الحلول في l'infographie اللي بغى المغرب يتفرج في الاشهارات ويشوف المخططات المستقبلية والبرامج الحزبية ويحمد الله على نعمه الامن والامان. داكشي ديال الواقع والغلا والبكا والشكا خليناه ليكم. انا السياسي الوحيد اللي كيبقى فيا في هادشي كامل وهو الخصم، جا من هولندا وبغى يبدل العقلية ديال المغاربة الى عقلية هولندية، ولكن ما كاينش معاه من. دابا هاد الناس دابا اللي صوتوا عليهم قولوا 5 المليون ديال المغاربة. دابا شكون طلع لنا؟ هاد الحكومة الناس اللي طلعوا شنو هما؟ كلهم les hommes d'affaires، كلهم اغلبية، نقول ماشي الكل، ماشي عاوتاني، اغلبية منهم les hommes d'affaires. Les hommes d'affaires شنو غيدير les hommes d'affaires؟ يعرف يجيري شركة، يعرف يجيري، بالحق ما يعرفش يجيري الشعب، ما عرفش، ما حاش بالشعب. وسؤال اللي كيسولوه كاع المغاربة، علاش قوة الاحزاب وعلاش قوة البرلمانيين وعلاش اموال الشعب كيديوها هاد السياسيين باطل وما كيخدموش البلاد وما كيخدموش المواطنين، رغم انه عندنا غير 3 ديال المشاكل: الصحة والتعليم والعيش الكريم. اما الحكومة راه فيها 5 سنين والتقليص ديال الوزراء، لا 36 وزير و36 حزب. واش حنا عندنا 36 مشكل؟ عندنا 4 ديال المشاكل، عندنا التعليم والصحة والعدل والشغل. عندنا خمسة الاحزاب كافيين باش المملكة تمشي بخير. وزراء مع العلم ان حنا عندنا مملكة نفتخر بها، هذا هو اللي كيبرد لي الجوف ديالي. عندنا 13 قرن، حتى واحد ما يقدر يحلف، عندنا 13 قرن ولكن بقى عندك 66% ديال الامية. هذا هو المشكل. لا. وبيني وبينكم احنا شعب النشاط، ايه المغرب شعب النشاط، ها هو شاط، المهم هو جرة والمزمار. اما الاحزاب والسياسة خليناها لهم، يمشي حزب ويجي حزب، الله يجعل غير الصحة والسلامة. وكما كيقول المثل، جوعي في كرشي وعناتي في راسي. الا النشاط حنا المغاربة اللي ما كنسمعوش فيه، واخا تكون فيه الجنايات. اما المغني ود الحوات فسولوه على من غتصوت وشكون الحزب اللي غيفوز، وهذا هو الجواب ديالو. قال لهم انا خاطيني السياسة، الا كاين شي جره وشي شيخات انا معاكم. سي سعيد، الانتخابات البرلمانية قربت، شنو الحزب غتصوت عليه هذا العام ان شاء الله؟ ايوا تنشوف ان شاء الله. شكون اللي كيبان لك مناسب؟ الحزب اللي كيبان لك مناسب؟ ما بالي والو انا. ما كتفكرش سعيد، ما كتفكرش تدخل السياسة؟ لا، السياسة عندهم موالين. شكون الحزب اللي كيبان لك مناسب السي انه ياخذ الحكومة؟ شو كيبان لك انا كنتعاون. اول مرة كنعرف بان السياسة ماشي غير عند السياسيين، كاينه حتى عند القيجيه والفنانه، وشي كيحفر لشي حتى عند مول شي. جوج اللي داروا معايا الخير، عبد العزيز احوزار، وليد الرحماني، هاد الجوج راه ما ننساهاش حتى نموت ابو هشام. اما الفنان احوزار فقال لهم انا ما عنديش المنافس وانا هو بطل الساحة، وهادشي اللي طلع الدم لبعض الفنانة. فهمتي، خاص الخاطر. قال لك انا ما عنديش منافس، قول لي ايه يا سيدي اسمح لينا ما عندك حتى اللي كاين، وترى المنصة اللي كتحكمها الشريف، راه ما كاينش شي فنان يقول ما عنديش منافس، حنا كاملين ديال بعضياتنا، وخاصو يخرج يصلح هاد الكلمة هادي، يصلحها. خاصو يجي يقول ما عنديش منافس، اش كدير انت كتغني بشي حاجة ما كايناش، كمان جا كاع كنضربوها. اش اما هادشي فوقع في مهرجان بالرشيد، واحد المواطن كيقول للفنان باننا باغيين الماء وباغيين النشاط، حنا باغيين نشربوا، حنا باغيين نوردوا، بركة ما تخسروا اموال الشعب في الجراء والغيطه. ومن هذا المنبر تحية للشباب. واحد الشاب طلع يغني قدام السي عز اخنوش في واحد la scène في اكادير، وصراحة اعطاه القاصح، اعطاه العصير في كاس كبير، والسي اخنوش ندم كاع علاش جا. والمسخوط واش تعرف اش كتخرج من فمك ولا لا؟ وراه اخنوش كيتصنت، راه مشيتي فيها. وعليا بيميني الا بقيتي طلعتي لشي مهرجان ولا شي la scène انا عكر ليا واطلب السماحة من اخنوش. واسمحوا لي السيد الرئيس، كل احترام، راه في قلبي والله، راه كنحبك بزاف، c'est pas un clash du tout والله. اموالين الخيل، الدار الكبيرة، اموالين الصرب، الناس اللي كابره في الخير وكتعمر المواسم وكتفرج فن التبوريضه. سمعوا بانه كاينه 400 مليون ديال الدعم وفرحوا، وفي الاخر جايبين لهم كرتونة ديال 100 درهم فيها قرعه ديال الزيت وبكيه ديال اتاي وقالب ديال السكر. الحصول قيد البكيه وعقل القلب، وهذه راه تشفرت بعينها، وهذا الشيء اللي طلع الدم لموالين الخيل. زاد عندي الصاير 5000 درهم في النهار، وهو جايب لي كرتونة فيها 100 درهم. ركبوا كما جرات العادة حتى الخميس، الخميس عاد غنركبوا وما يعطيوناش هذيك، يضحكوا علينا ويتسماو عطاونا الميزانية وما عطينا لا ميزانية لا حتى حاجة. باغيين يديروا بها السهرة نهار السبت، حنا ما باغيين السهرة، داكشي اللي عطاو السهرة يعطيو فرقوا على موالي الخيل، جابوهم 15 يوم هنايا وحنا كنصيروا على روسنا. حنا من الاربعاء وحنا بانين هنايا، انا من الاربعاء وانا كنخسر 2000 درهم في النهار، وملي جاو عندي موالي الخيل نهار السبت زاد عندي الصاير 5000 درهم في النهار، وهو جايب لي كرتونة فيها 100 درهم. وحيت اللي لقى شي حاجة كيهرف عليها في هذه البلاد وما كاين لا حسيب لا رقيب. الا مشيتي لوريكا انت وليداتك وبغيتي واحد البلاصة فين تريح فيها خاصك تخلص 100 درهم. وهذه هي Bienvenue in Maroc. وفينك السي وزير السياحه؟ اجي طل ليا على هذه الفضيحه. واللي باغي 15 مليون ديال vacances يدخلوا عندنا المغرب. الا بتقصوا في وريكا شوفوا بشحال الثمن ديال الارض. الا بغيتو تقبضوا بليصه 100 درهم. وانتم اخويا راه ماشي بغيتو تجلسوا الناس، انتم راه تتشفروا بالعلال يا دوريكا ما بقى فهمتش. اما هذه فغير السيارة ديال الجماعة و l'essence ديال الدوله. اخونا واخد راحته، ما لقى ما يدار، هو يمشي يخطف شي بليصات يتعاون مع الزمان. الله يحسن العون. ديال الجماعة وكيهز بها البلايص. شتيها ديال الجماعة وكيهز بها البلايص. هاي قدام باب المارينا في اكادير. اولا شافهم جا بلاصة عليهم وهو كيدور هنا يبقى كتحل بابها. سير هذا توجري اليوم 22 شهر 7 2026. وتحية للشباب المبدع اللي كيلعب العاب مفيده، ماشي Free Fire وماشي GTA، لا، اللعبة الجديدة ديال وهربات طاهر. اكل فقيرات. وتحية كبيرة ليمين يامال المغربي اللي دا كاس اوروبا وكاس العالم. ومبروك عليك اخويا، كان غيزرفك القجع اكبر تزريفه في التاريخ. كل لعبتي لفائدة المغرب كراك باقي بريطي في توارقه. اضرب ليا الكادوات الملاح، ماشي بحال الكادوات اللي كيبغيوهم المغربيات، دار ولا سيارة ولا طيارة، لا، جاب ليها شي حاجة اللي ما كدورش. الاخوان وصلنا لنهاية الحلقة، وبغيت غير نسولكم واحد السؤال: علاش ما كديروش j'aime وما كتبارطاجيوش الفيديوهات؟ وعلاش ما كتابونوش عندنا في هذه القناة الكحله؟ الحصول يا اما تابونوا معنا يا اما نمشيو نديروا الحلقة. حيد عليا.